مداخلتي هذه ستنتقل بكم إلى عالم الحضارة وإلى عالم التاريخ، ولكن قبل ذلك لا بد أن أشير بأن الأقدار شاءت لي في يوم من الأيام زيارة هذا البلد الكبير، هذا البلد الكبير الذي قال في حقه الشاعر أحمد شوقي بيتا شعريا أتمنى أن لا يكون حقيقة: أنا إن قدر لإله مماتي فلا ترى الشرق يرفع الرأس بعدي. أتمنى أن لا يحدث هذا، وأتمنى للإخوة المصريين وللدولة المصرية أن تعود إلى سابق عادتها لتحتل تلك المكانة التي كانت تعرفها محليا وجهويا ودوليا. قلت شاءت الأقدار في أحد الأيام أن أزور هذا البلد في موكب رسمي، وكان ذلك برفقة محمد السادس. هذه الزيارة التي أعتبرها زيارة خالدة بالنسبة لي. أتيحت لي الفرص الكثيرة وزرت العديد من البلدان، ولكن زيارة أرض الكنانة ظلت دائما مبصومة في مخيلتي. خلال هذه الزيارة استطعت أن أتنقل من مصر من الشمال إلى الجنوب، وأن أقف على مختلف مآثر الحضارة الفرعونية. بطبيعة الحال لأن ذلك تم في إطار رسمي برفقة محمد السادس، ولأن حينما نقول في إطار رسمي فإن أبواب السماء تكون مفتوحة. أتيحت لي الفرصة لكي أقف حتى على المسكوت فهذه بالنسبة لي فرصة نادرة وذكرى لا يمحوها الزمان، كما سنلاحظ ذلك بالنسبة للآثار المصرية. في هذه الرحلة تعرفت على الكشري، وفي هذه الرحلة تذوقت الشربات، وفي هذه الرحلة تذوقت طعم أم علي، وأتمنى اليوم أن تكون حاضرة هذه الأكلة. وحاضر فعلا، بس مش معانا. حتى لا أطيل لأن الوقت لا يرحم، سأدخل إلى المحاضرة، ومن عادتي دائما أن أقف، فأنا دائما كنت على علاقة سيئة مع الكرسي. هذا الغوتة مثل هذا لا مدعو. قلت حينما نقول الحضارة المصرية، شكرا مصطفى، حينما نقول الحضارة المصرية نقول تجربة رائدة في ميدان الدراسات الإنسانية. حينما نقول الحضارة المصرية نقول أطول تجربة حضارية على الإطلاق، الحضارة التي انبثقت منذ ال1000 قبل الميلاد واستمرت إلى حدود انتشار المسيحية، بل إن المسيحية كانت أحد العوامل المباشرة التي كانت سببا في انهيار هذه التجربة الإنسانية. هذه التجربة الإنسانية لها خصائص كثيرة يمكن أن نلخصها في 4 عناصر أساسية لا نجدها في باقي التجارب الإنسانية الأخرى. التجربة الأولى وهي استمرار هذه فترة طويلة، بدأ هذا في ال1005 وقلت استمر حتى حدود المسيحية. فهذه الفترة الطويلة لا نجد لها أثرا بالنسبة للتجارب المماثلة سواء في بلاد الرافدين أو عند الإغريق أو في أرض روما. هي فترة لا يمكن أن نتخيل هذه الشساعة التي تميزها. قلت قدم هذه الحضارة المصرية كعنصر أول، هذا القدم نجده بارزا في العناصر المتأصلة لهذه التجربة الإنسانية. أقول عناصر متأصلة لأن الإنسان المصري اكتسب
اكتسب أصالته منذ البداية الأولى. بعبارة أخرى أن مجال تأثير الحضارات الإنسانية الأخرى هو قليل وخليل بالنسبة للتجربة المصرية. المصريون لم يأخذوا الشيء الكثير عن التجارب الأخرى لسبب بسيط، وهو ذلك الإطار الجغرافي الذي وجدت فيه مصر. مصر محصورة من الشمال بالبحر، محصورة من الشرق بالبحر وبسلسلة جبال، محصورة من الغرب بالصحراء، ومحصورة من الجنوب بجداول النيل. فهذا الإطار الطبيعي وفر لها إمكانية النمو بعيدا عن التجارب الأخرى. قد يقول قائل بأن الحضارات تتأثر فيما بينها. أقول ذلك صحيح، ولكن أقول بأن هذا التأثير كان قليل. صحيح قد نجد هذا التأثير بالحضارات الأخرى باديا في الكتابات الهيروغليفية. الكتابات الهيروغليفية أو اللغة الهيروغليفية تقرب بشكل كبير من اللغات السامية. الكتابة الهيروغليفية عبر عنها بالنباتات وبالحيوانات الإفريقية، فهذا التأثير موجود ولكنه ضئيل وضئيل جدا. إذا قلت العنصر الأول هو القدم، العنصر الثاني هي الاستمرارية. هذه الاستمرارية نجدها واضحة من خلال تتبع مختلف مراحل الإنسان المصري القديم. نستطيع أن نتتبع المصري القديم وهو في عصور ما قبل العصورات، انطلاقا من فترة النيوليتيك أو ما يسمى بالعصر الحجري الحديث، ونستطيع أن نتتبعه وهو في بدايته الأولى لوضع الأسس الحضارية في فترة الأسرة التينيتية الأولى والثانية، ونستطيع أن نتتبعه وهو فتيا شابا ذو تركيز سياسي واقتصادي واجتماعي وإداري خلال عصر الدولة الأولى، ونستطيع كذلك أن نتتبعه حتى في عصر الفوضى. إذا هذه الاستمرارية بهذا الشكل لا يمكن أن نجد لها أثرا في باقي التجارب الإنسانية الأخرى. العنصر الثالث الذي يميز هذه التجربة وهو ثراء هذه الحضارة، وهذا الثراء يمكن أن نستشفه من خلال البقايا المادية الكبرى التي تزخر بهذه الحضارات. وأظن أن الشريط الذي سيعرض عن بناء الأهرامات لخير دليل على هذه التركة المادية لهذه التجربة الإنسانية. العنصر الرابع والأخير الذي يميز الحضارة المصرية عن باقي التجارب الإنسانية الأخرى وهو وفرة المصادر العلمية. صحيح أن مصر لا تتوفر على مؤرخين كما هو الحال عند الإغريق، كما هو الحال عند الرومان. صحيح أن مانيطون هو الذي ترك لنا هذه التاريخ، ولكن مانيطون لم يكن مؤرخا وإنما كان كاهنا. فأين توجد هذه المادة؟ توجد هذه المادة في الكتابات الهيروغليفية وهي عديدة. لماذا عديدة؟ لأن التجربة المصرية القديمة هي تجربة الإنسان المثقف، ونحن نعرف ما كان لفئة الكتاب السكريب من دور فعال في تدبير شؤون الحياة اليومية. فهذه المخلفات في الأرشيف نجدها كثيرة وتشمل جميع الميادين، في النصوص الدينية، في النصائح، في الحكم، في الأمثال، في كل شيء. وإلى هذه النصوص المكتوبة يمكن أن نضيف إليها كما أو زخما هائلا من المآثر التاريخية. هذه 4 خصوصيات لم تكن لتتوفر لكل الحضارات التي توازي من حيث الثقل حجم الحضارة المصرية. إذا نظرنا إلى الخريطة سنلاحظ أن كلمة هيرودوت التي قالها في القرن الخامس هي صادقة. مصر هبة النيل، l'Égypte est un don du Nil. لماذا؟ كل العناصر ومقومات الحضارة اجتمعت في النيل منذ البدايات الأولى. ما هي هذه العناصر؟ هناك الغرين، الليمون أو الليفيون أو الطمي الذي هو أساس ازدهار الزراعة في هذه المنطقة. هذا العنصر الأول.
العنصر الثاني هو حجر الصوان الذي تزخر به المناطق الجنوبية، ما يسمى بالسيليكس، وهو كان جدها بالنسبة لصنع الأدوات الحياة اليومية. ثم العنصر الثالث وهو الكالكير عباد الله، الكيلس، الذي كان يوفر المواد، مواد البناء، مواد المقابر، ومواد المعادن. إذا قلت هذه النقطة أساسية بالنسبة لازدهار التجربة الفرعونية. لكن هل النيل كان كافيا؟ هل وجود النيل كان كافيا لازدهار الحضارة؟ بطبيعة الحال أجيب بالنفي، بل دور النيل يختصر في تلك الحمولة الغريمية وفي ذلك الفيض الذي يحدث سنويا. تعرفون بأن هذا الفيض هو مرتبط بما يسمى بالأمطار الموسمية التي تهطل على الهضاب الإثيوبية، ومن خلالها تتغذى روافد النيل الجنوبية، واللي هي معروفة ثلاثة كبيرة: الأدبار، السبات، والنيل الأزرق. هذه الروافد هي التي تغذي هذه المجرى، فيبدأ صبيب هذه الروافد يسير في اتجاه مصر ويصل خلال فترة يوليوز حيث يبدأ الفيضان. هذا الفيضان يعمر ما بين 3 و4 أشهر. لكن هذا الفيضان الذي كان يرى فيه المصريون القدماء مجيء خير على هذا البلد كان ازدواجيا، كان مزاجيا، فإما أن يكون قويا ومفاجئا فيأتي على الأخضر واليابس، وإما أن يأتي ضعيفا فيحدث نقص في المحصول وتحدث المجاعة. ولهذا فإن الحضارة المصرية القديمة ولدت حينما عرف المصري القديم كيف يتحكم في ظاهرة الفيضان. وفي هذا الفيضان أو في حمولة النيل الذي كان يرى فيه خيرا بالنسبة لهذا البلد، جاء المصري القديم ليقدس النيل ويرى فيه إلها كان يدعى حابي. فحينما يحل النيل بفيضانه يرى في حلوله حلولا للمعبود حابي الذي كان يوفر الخير والبركة بالنسبة للمجتمع المصري القديم. التحكم في الفيضان كان في البداية عن طريق بناء مجموعة من السدود وبناء مجموعة من الحواجز المائية، ثم بعدها جاءت عملية شق مجموعة من القنوات، ثم في مرحلة ثالثة وسنلاحظ بأن هذا كان بالتدريج جاءت فكرة إنشاء مخازن وترع للمياه لكي توفر المياه في فترات الجفاف. ولهذا نجد دائما في النصوص المصرية القديمة هذه النصوص تتحدث عن ما يسمى بالتريزور الرويال، الخزينة الملكية. هذه الخزينة الملكية ما كانت لتكون لولا وجود جهاز قوي قادر على صيانة هذه المياه اللازمة للعيش في هذه المنطقة اللي هي مجرد واحة. المصريون القدماء منذ البداية الأولى وصفوا أرضهم بالواحة. كلمة واحة التي نتعامل بها في اللغة العربية هي مستوحاة من اللغة المصرية وازيس، فأهل مكة كانوا أدرى بشعابها. إذن هذه مبادئ أولية، عناصر أولية كان لها دور كبير في قيام الحضارة المصرية. بطبيعة الحال حينما ننظر إلى الخريطة سنلاحظ بأن خريطة مصر هي أطول 35 مرة إذا قورنت بالعرض، فهذا كان يطرح مشكل بالنسبة للتسيير. ولهذا سنلاحظ أنه طوال التجربة المصرية في الكثير من الحالات مالت السلطات إلى تفتيت السلطة المركزية لفائدة حكام المقاطعات، ولكن هذه السياسة كانت لها تبعات قوية. فإلى كل الفترات التي مالت فيها السلطات المصرية إلى تفتيت السلطة واكبتها فترات الضعف والانحلال، وإلى الفترات التي مالت فيها السلطة إلى تركيز السلطة في العاصمة
سنجد بأن الحضارة المصرية وصلت إلى أوجها، ويظهر ذلك جليا في تجربة الدولة القديمة، الدولة الوسطى، الدولة الحديثة. نحن في المغرب مدينون إلى التجربة المصرية، وخاصة فيما يتعلق بتاريخنا القديم. فمن خلال المصريين القدماء نحن نعرف أصول هذه القبائل الليبية التي كانت تستوطن هذا المجال، وذلك بالمفهوم الواسع لكلمة ليبيا. في المغرب لدينا شراكة في السلطة مع الإخوان المصريين منذ العصور القديمة. يكفي أن نشير أن الأسر 22 و 23 هي أسر ليبية، وهذه العلاقات ظلت كذلك واضحة عبر تاريخ المغرب. يكفي أنه في زمن المرينيين توطدت العلاقات المغربية بشكل كبير، وخاصة إبان فترة أبي الحسن، وخاصة إبان فترة أبي الحسن. ثم تعززت هذه العلاقات كذلك في فترة سيدي محمد بن عبد الله، ثم كذلك توطدت أكثر خلال فترة الحسن الثاني. إذن فنحن في المغرب كنا دائما على صلة بالشعب المصري في عصوره القديمة وكذلك في عصوره الحديثة. سوف لن أطيل في هذه القضية لأن الكلام كثير وكثير جدا، ولكن سأحاول أن أربط ما تبقى من المداخلة بالشريط الذي سيعرض على الحضور الكريم، وهو المتعلق ببناء الأهرامات. لغز محير شغل الناس، أقام الدنيا وأقعدها، وأعطيت عدة نظريات، بل هنالك من تجاوز حد المعقول إلى اللا معقول. أود في البداية أن أقول بأن بناء هذه الأهرامات هو يدخل فقط في إطار سلسلة من التطورات التي شهدتها العمارة الجنائزية. هو مرحلة من مراحل تطور العمارة الجنائزية. لماذا؟ لأن المصريين القدماء اعتنوا بهذا الجانب بشكل كبير ودقيق. سبب ذلك أنهم الشعب الذي قبل الرسالات السماوية كانوا يعتقدون بوجود حياة أخرى، حياة البعث. حياة البعث هذه تظهر واضحة من خلال عملية التحنيط، وتظهر واضحة كذلك من خلال العبادة التي انتشرت ووصل صداها حتى في المغرب، عبادة الإله أوزيريس. لماذا عبادة الإله أوزيريس؟ نحن نعلم بأن البحث عن الخلود، البحث عن الحياة في عالم آخر ولكن بشكل راقي، كان من اختصاص كبار رجالة الدولة الذين تتوفر لهم إمكانيات جلب المواد اللازمة لتوفير تلك العملية، عملية التحليل. هذه العملية لم تكن إلا بإمكان كبار رجالة الدولة وعلى رأسهم الفراعنة. وهذه المواد كان يتم تحضيرها من أراضي آسيا الصغرى أو ما يسمى حاليا بتركيا. ولكن إذا ضمن هؤلاء الفراعنة وكبار القوم هذا الخلود، فما هو نصيب هؤلاء الفقراء عباد الله؟ كيف يمكن لهم وهي الشريحة الغالبة أن تحصل على الخلود؟ من هنا انبثقت ديانة المعبود أوزيريس التي تقول بإمكان الفقراء أن يحصلوا على الخلود بمجرد القيام بأعمال صالحة. القيام بأعمال صالحة يولجهم إلى جنات الخلد. لاحظوا بأن هذا تأثير كبير للفكر الاعتقادي المصري في الرسالات السماوية. نحن نتكلم عن الافتراض، نحن نتكلم على 2700 الدولة القديمة 2700 قبل الميلاد. إذا قلت في هذا السياق جاءت فكرة بناء الأهرامات، ولكن قبل ذلك قلت كانت هنالك مراحل سابقة هي التي مهدت لهذا البناء. الصورة
فكرة البحث عن الخلود بدأت في فترة ما قبل الأوصال، بريديناستيك، فترة نيوليث، في شكل قبر بسيط، تيميليس، أو ما يسمى بالفرنسية لو تيرتر فينيرير، مجرد حفرة إما مستطيلة أو دائرة، جثة الميت وفوقها مجموعة من الركام، ولكن فوق هذا الركام كانت توضع مجموعة من الأحجار الصلبة من أجل التثبيت ومن أجل إعطائه نوع من الصلابة ليقاوم تقلبات الزمان. في الفكر المصري القديم، في الميثولوجيا المصرية القديمة، هذا القبر هو ضرورة حتمية لهذه الجثة، ولكنه في الفكر الميثولوجي فهو يعكس نظرتهم لبداية العالم ولبداية الخلق. كيف ذلك؟ يتصورون بأن العالم حينما ظهر لأول مرة وانطلق من تلك المياه بريمورديال الأولية، خرج على شكل جدوى، على شكل كولين، وهو ما يعني الوجود والإكزيستونس. وبالتالي فإن هذه الرمزية التي يحملها القبر بهذا الشكل تعكس إلزامية هذا الوجود في الكون بالنسبة للمصري القديم. إذا قلت هو حاجة لهذه الجثة، ولكنها رمزية أخرى لإشكالية الوجود. بعد ذلك بقليل سيتطور هذا القبر. هذا القبر سيتطور بشكل تدريجي، ستبنى له جوانب، ستبنى له جدران، وسيعرف نوعا من التسقيط، وسيتخذ اسما آخر هو اسم المصطبة. اسم المصطبة هي كلمة مصرية خالصة تشير إلى تلك الدكة وإلى ذلك المقعد الذي كان يوضع أمام البيوت وما زال إلى يومنا هذا. الجدران دائما لاحظوا بأن جدرانه دائما هو شكله دائما مستطيل، ولكن الجدران تميل ميلا خفيفا نحو الداخل. لماذا هذه المصطبة؟ مرة أخرى بناء يحمي جثة الميت، هذا في الظاهر، ولكنه في الباطن شيء آخر، ودائما مرتبط بالاعتقاد المصري بالنسبة للحياة الأخرى. لأنه في الواقع الحياة المصرية، الحضارة المصرية، يجب أن نقول بأن حضارة الأموات عباد الله. لماذا حضارة الأموات؟ الغالبية العظمى من مكتشفات هذه الحضارة لها صلة قوية بالبعد الجنائزي وبالفكر الجنائزي وبالفكر المأتمي. إذا تنقلت من الشمال إلى الجنوب فلن تجد في أغلب الأحيان سوى ما كان يوحي بوجود حياة أخرى، وهذا هو الجانب الذي اعتنى به المصريون بشكل كبير. وهذا يؤكد ما قلته سابقا بأن هذه الحضارة كان لها تأثير كبير على الرسالات السماوية، وخاصة في الاعتقاد بحياة أخرى. قلت في الظاهر فهو يحمل جثة، ولكنه في الباطن يعطي صورة أخرى، لأنه قبل وفاة الشخص، هذا الشخص كان يقيم في بيت، ولكنهم يعتقدون بأن هنالك حياة أخرى في عالم آخر، فيجب أن توضع لهذه الروح بيت آخر. وفي هذه المصطبة كانت توجد كل شروط الحياة. في الغالب الدفن يتم عبر بئر عميقة، لاحظوا لأن البئر الذي تمر منه الجثة إلى مكان الدفن هو جد عميق، أحيانا يصل إلى 20 متر في أرض اللي هي قاحلة وصعبة، ولكنه تتخلله مجموعة من ما يسمى بنيش، مشكات تمثال الميت. في كل المصطبات وجدت هذه. بالمناسبة المصطبة التي نلاحظ الآن هي 6 كاف،
تمثال الميت، بالإضافة إلى تلك الأواني التي كان يستعمل، كانت تدفن معه. ثم هنالك صورة أخرى للميت عند الباب، بحيث في كل المصطبات كانت توجد أبواب هي ليست بأبواب حقيقية، فوسونتري يتخيلونها. لماذا؟ لأنهم كانوا يتخيلون بأن هذا الباب ما بين الفينة والأخرى يخرج الميت لاستنشاق الهواء ويعود، وبين الفينة والأخرى يخرج كذلك لاستقبال تلك القرابين التي كان يحملها الزوار سواء من العائلة أو من الأصدقاء. وداخل هذه المصطبات وجدت جدرانها مزينة بالكثير من النصوص. من أهم هذه النصوص التي كانت، وهي نصوص دينية، والتي كان يعتقد فيها المصريون بأنها هي نصوص لموائد أو لأطعمة فاخرة كان يحبها الميت. وفي إحدى المصطبات وجدت أكثر من 100 وصفة غذائية لشخص واحد، بمعنى أنه كان غورمون. ويعتقدون بأن هذه النصوص الدينية تستطيع أن تحول هذه الأطعمة إلى أشياء حقيقية تقدم إلى روح الميت. في هذه النصوص كذلك نجد كذلك في هذه الجدران صور للميت ولأفراد عائلته، نجد صور لتلك الحيوانات التي كانت تؤنسه. المهم من كل هذا أن هذه المصطبات بهذا الشكل كان الهدف منها هو أن ترفع جانب الحس بالغربة وبالوحشة عن الميت في عالمه الآخر. نمر إلى الصورة الموالية. أحكي له كذلك مصطلح. المرحلة الثالثة في هذا التطور الجنازي هي مرحلة ما يسمى بالهرم المدرج. الهرم المدرج الذي يعود إلى الأسرة الثالثة وبالضبط إلى الفرعون جوسر. لماذا هذا الهرم المدرج؟ أولا لأن هناك لدينا هنا نقطة تحول في التمييز ما بين قبر الفرعون وقبر باقي الموظفين. باقي الموظفين اقتصر أمرهم فقط على المصطبة، ولكن فرعون هذه المرة اتخذ قبرا على شكل هرم ولكنه مدرج. لماذا هذا القبر مدرج في البداية؟ تصوروا وكان الستة ديال لي كرافان. هذا هو البيراميد دوغري. نفتح عين قوس لأننا نتفوق دائما بكلمة البيراميد ولا نعرف الاسم لها، ومن باب أضف إلى معلوماتي. كلمة بيراميد مشتقة من كلمة بيراميس، وهي كلمة إغريقية. هي كلمة إغريقية. إلى ماذا تشير؟ هي تشير بكل بساطة إلى نوع من الحلوى التي كانت تصنع من القمح، وكانت معروفة ومتداولة في المجتمع اليوناني. هذه الحلوى كانت حاضرة في المراسم الجنائزية، وكذلك كانت حاضرة حتى في المراسم العادية. ولهذا حينما انتقل الإغريق القدماء إلى زيارة مصر ولاحظوا هذه القبور بهذا الشكل الهرمي سموها بيراميد بنفس الشكل الذي كانت تتخذه تلك الحلوى التي كانوا يستعملونها. أما في الفكر المصري فالأهرام كانوا يشاورون بكلمة مير MER، وإلى يومنا هذا لا نعرف، حتى المصريين لا يعرفون مدلول كلمة مير التي تشير إلى الهرم. أعود إلى قضية الهرم المدرج. لماذا الهرم المدرج؟ قلت في هذه المرحلة وقعت عملية انتقالية في المفهوم للعالم الآخر. مع بداية الأسرة الثالثة أصبح الفرعون يدعي نسله من الإله الشمس لديو سولير، باعتبار أنهم كانوا يعتقدون بأن الفرعون حينما يتوفى إما ينتقل بصحبة الإله الشمس إلى العالم الآخر لديو سولير وإما يتحد معه فيكون شخصية واحدة.
باعتبار أن الفرعون كان دائما يعتبر بأنه خليفة الإله رع على الأرض. إذا هذا الانتقال وهذا الاتحاد مع الإله رع، نعلم بأن هذا الرع كان الشمس في نظره هي المسؤولة عن الكون وهي المتحكمة في الوجود. لكي يتم هذا الانتقال وهذا التزاوج مع الإله رع، النصوص الدينية التي وجدت في الأهرامات تشير إلى أن هذا الاتحاد بالإله رع يتم عبر شيئين أساسيين. الشيء الأول هو المصعد، لا بد من هذا المصعد لكي تصعد روح الفرعون إلى السماء. والعنصر الثاني هو لرايون سولار، أشعة الشمس. فلهذا حينما فكر إمحوتب وهو أشهر رجال الدولة آنذاك، فارغ، فيلسوف، طبيب، مهندس، موسوعة تمشي على الأرض، هو الذي وضع هذا المدرج، وذلك من نسيج خياله بالشكل الذي يمكن الفرعون من الصعود إلى السماء. إذا قضية الهرم المدرج ليست اعتباطية، ولكنها كانت مقصودة تتماشى وفكر الاعتقاد بالالتحام بالإله رع في السماء. نمر إلى الصورة الرابعة، سوف لا نطيل ونقف عند بيت القصيد اللي غادي يكون الشريط هو محور هذه الإشكالية بناء الأهرام. كل من حل بأرض مصر ووقف أمام هذه الأهرامات لابد ويطرح السؤال، سواء كان عاليا أو من النخبة، كيف بنيت هذه الأهرامات؟ ولماذا اتخذت هذه الشكل؟ تستهويك بالضرورة، يستهويك بالضرورة الهرم الأكبر المثير إلى الجلال، الهرم الذي ظل إلى حدود قرن 19، أعلى نقطة على وجه البصير، الهرم الذي بني بحجارة كل الواحدة منها تتجاوز الأطنان، أكثر من 2 مليون. هرم يصل عدله الأصلي إلى 146 متر، وإن كان حاليا 137 136. هرم وضعت فيه الأحجار بشكل متراص وبشكل دقيق ودقيق جدا، بحيث أنه لا تستطيع بشفرة سكين أن تلامس الفرق ما بين الصخرة والتي بجوارها. تطرح مجموعة من الأسئلة: من أين جيء بهذه الحجارة؟ كيف نقلت؟ وكيف نحتت؟ وكيف رفعت؟ وهي أسئلة محيرة ومحيرة جدا. سأختصر. أعطيت عدة نظريات وهي كثيرة، فيها المعقول وفيها اللا معقول. طرحت إشكالية أصول هذه الحجارة. هناك غالبية عظمى من الباحثين من علماء الآثار الذين يقولون بأنها تتحدر من منطقة أسوان في الجنوب، وهي ليست قريبة بالنسبة لمنطقة الجيزة في الجنوب. أسوان عند الشلال الأول 1000 كيلومتر. وهناك من يعتقد بأنها وجدت في منطقة طورا شرق النيل، وهذا مشكل أساسي. صحيح أنه في منطقة أسوان لا زالت المحاجر تحمل بقايا عمليات القلب، لأننا نستشهد بوجود مسلة ضخمة لا زالت موجودة إلى يومنا هذا، كانت في طور الإنجاز، ولكن كيف تم تحميلها أو حملها إلى هذه المنطقة؟ ونفس الشيء بالنسبة للطرق. ما هي الوسائل؟ أقول بأن المسافة تتعدى 1000 كيلومتر.
البعض يعتقد بأنها تم حملها على ظهر سفن. أقيمت عدة تجارب كي ياخذوا مركبة تياخذوا بالحجم المصري، غاديش ناخذوا بالمفهوم الحالي، كيضعوا فوقه قطعة الصخر. وأنا تنقول لكم بأن الواحد يختزن الأطنان، عرفتي هذيك اللي مسقف بها الغرفة ديال خوفو، وهي من الجرانيت الخالص 50 طن عظام. في وقت الحديد غير موجود، سجلوها إلى غاية هذه الفترة الحديد غير موجود في مصر. الحديد سيظهر متأخرا في مصر، النحاس كاين ولكنه لا يستعمل كرافعة معروف. قلت بالتجارب وضعت هذه القطع فوق مراكب مصرية شبيهة بتلك القطع، ولم تلبث هذه المراكب أن انقلبت بكل سهولة. فكانت نظرية أخرى تقول بأن هذه الحجارة حملت من أسفل المراكب، ربطت إلى المركب ولكنها وضعت في الأسفل، باعتبار أن الخشب دائما يتحمل ويبقى طافعا فوق السطح، ولكن ذلك ليس بصحيح. إذا ظل المشكل قائما. أغلب الفرضيات هي التي سنلاحظها في الشرع هي التي تقول بأنه تم إنشاء منحدر، وعلى هذا المنحدر كانت تجر هذه الحجارة بالاعتماد على الأخشاب التي كانت توضع في الأسفل فيتم انزلاقها. هذه النظرية الآن هي الموجودة وهي التي سنشاهد أصبحت الآن متجاوزة. لماذا؟ لأنه في سنة 2002 ظهر كتاب جديد لباحث فرنسي معروف جوزيف دافيدوس، كتاب سميته إلزومباتي للبيراميد. ماذا يقول؟ وهي نظرية الحقيقة أقرب إلى الصواب، ولكن لا شيء يوحي بصواب هذه النظرية. لأن أنا سأختم بما عودني عليه العلامة ابن خلدون والله أعلم بالتأكيد. يقول بأن الأحجار التي بنيت بها الأهرامات وخاصة الهرم الأكبر هي في واقع الأمر جلبت من رمال المنطقة وأضيفت إلى كلس هذه المنطقة وإلى حجر هذه المنطقة، ووضعت في قوالب وسخنت بدرجة حرارة 900 درجة، وهي التي تم بواسطتها بناء هذه الأهرامات. بعبارة أخرى أنه كان على العمال فقط أن يصعدوا إلى التلة وهم يحملون تلك الجرار فيها الرمال فيصبونها في القالب ثم يسخنونه بشكل لا يتطلب مجهودا كبيرا ويتم إلصاقها. ويؤكد على ذلك من خلال هذا المشكل الذي أشرت إليه، عدم وجود فجوات فيما بين الأحجار المكونة للهرم، أحجار متلاصقة فيما بينها دون الحاجة إلى رياض، نستعمل كلمة رياض، لحام، دون الحاجة إلى لحام. البعض يرى بأنه من قضية عدم وجود لحام، أن البعض يرى بأن سبب تحدي الهرم للزمن هو غياب هذه الفجوات، لم يترك الباب مفتوحا على المتعلم. هذه النظرية يستدل صاحبها الفرنسي بالتجارب المخبرية، فيقول بأنه أجري عليها مجموعة من التجارب فتبين بأنها تحمل كميات هائلة من الماء لا توجد في الأحجار الطبيعية، وهو ما يعني أن هذه الحجارة التي كانت في الأصل مجرد رمال وحصى أضيف إليها الماء ووضعت في القوالب وتم تصميمها بدرجة عالية فوق 900 درجة فأعطت هذه الصفوف. غريب في الأمر أن هذه النظرية تبناها الكثير من دعاة الإسلام، ومعنا الأستاذ نصري. لماذا أقول؟ لأنهم حاولوا أن يجدوا لها توصيف في القرآن
أوقد لي على النار عباد الله، أوقد لي على النار لتبني لي صرحا كي أطلع على إله موسى وإنه لمن الكاذبين. لا أنا أذكر وإني لأظنه من الكاذبين. قصص أنا واثق من كلامي وموثق. وأنت تعرف بأن قصة موسى تتكرر. إذا قلت هذه بالنسبة لكثير من دعاة الإسلام يرون فيها معجزة من معجزات القرآن. وذلك الأمر حينما رجعت إلى القرآن لأبحث عن تفسير أوقد لي على النار، لاحظت بأنه هؤلاء المفسرون يتجاوزون ربما لعدم معرفتهم بسر هذا الكلام، والله أعلم. لا أنا أتكلم عن القصص. فأوقد لي على الطين. قال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري أوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي به أطلع وإني لأظن من الكاذبين. إذا قلت هذه النظرية وجد فيها كثير من هؤلاء المتأسلمين قالت لأن أقول والله المعلومات بالنسبة للقضية زيادة أن رواية عن بأن الصح من الفعل، وهذا من عظمة هذه الحضارة حتى بعث الله يعني ملكا فضربه بجماح أنا أتفق معك. الكلام لا يعني الهرم وإنما صرحا. لا أنا متفق معك. عالجت نظريات كثيرة ولكنني وقفت عند هذه النظرية. سأكتفي بهذا القدر اللي يضيع الوقت ولا يسعني في الأخير إلا أن أقول بأن إشكالية بناء الهرم تظل جد معقدة، وهي أكبر من هذه النظريات والله